السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم مزيانين وعلى خير وما خصكم حتى خير. اليوم ان شاء الله في الوصفه ديال اليوم غادي نشارك معكم وصفه من السلسلات ديال الوصفات الصحيه اللي غادي نبدا نشارك معكم اللي تقدروا تعتمديهم في الريجيم ديالك وما كتحرميش راسكم من حتى شي حاجه. المهم كيف ما كتشوفوا اليوم غنشارك معكم المخنفر اللي كنت مشاركه معكم ديجا في القناه. مخنفر عادي، وانما هذا مخنفر صحي وتقدري تاخديه في النظام زعما تاكليه يا اما في الكوتي اولا في الفطور. المهم تيجي رائع، كيجي تقريبا بحال من مخنفر الاخر وانا عجبني. المهم بالنسبه للمقادير، هنايا درت 2 بيضات. عندي هنايا هذا الكاس هذا نفسه غنعبر به كلشي. درت كاس ديال الحليب خالي الدسم، وغادي نضيف كاس ديال الماء اللي غادي نضيف عليه. المهم كيف ما قلت لكم نفس الكاس باش غتعبروا به كلشي. هنايا عندي غادي ندير 2 كيسان ديال الفلاكون دافوا اللي هو 2 كيسان ديال الشوفان او الخرطال داك اللي رقيقه، ماشي اللي مطحونه وانما رقيقه. هنايا عندي كاس ديال الدقيق ديال القمح الصلب. صافي هادشي اللي غادي نضيف. غادي نضيف عليهم شاسيه ديال الخميره ديال الخبز اللي هي خميره حبيبات، وغادي نضيف واحد القبيصه ديال الملحه، وغادي نضيف شاسيه ديال الخميره ديال الحلوه اللي خميره الحلوه واحد شاسيه، وغادي نضيف معلقه ديال زيت الزيتون. في عوض كنا هذيك نديرو الزبده ولا كنديرو. المهم هني انا درت معلقه ديال زيت الزيتون صافي. وغادي نسم بالفاني الا بغيتو اختياري. صافي هادشي اللي غادي ندير، وغادي ندوز نخليه وندوز نخلطو مزيان في الخلاط حتى نحس داك الخليط دار مع بعضياتهم. صافي بالنسبه للطريقه راه سهله وما كتاخذش زعما الوقت بزاف. من بعد فاش كيطحن تنخليه يرتاح واحد المده ديال ديك 4 ساعات هكذا، كيف ما كيخمر واحد شويه. صافي وكندوز نطيبو. صراحه لا تيجي زوين وتيجي في نفس الوقت صحي، وتقدري تاني ماشي تغلقي منه وانما تاكلي حبيبه ولا جوج. صافي اي حاجه كثرنا منها كضر بينا، واي حاجه نقصنا منها تضر بينا. دوك الواحد خصو يبدا يدير هكذا وهكا. صافي هنايا من بعد ما طحن ليا غنوريكم الشكل الخليط ديالي كيفاش جا. صافي هنايا انا نخويه في هذا البول هذا ونخليه يرتاح بما نوجد المقيله فاش غنطيبو. صافي غنخليه يرتاح واحد ربع ساعه. فاش غيرتاح ديك الساعه المهم بحال الشكل ديال المخنفر، بحال الشكل ديال بغرير حتى هو، ولكن تيخمر بغرير شتو تيولي عاقد، تولي الخليط شويه عاقد. هنايا بالنسبه للمقله دهنتها بزيت الزيتون. ديك هادي الصراحه براتيك في شلايط في بحال هكا ما كتخرجيش ديك الكونتيتي كثيره، كتخرجي كونتيتي قليله. صافي انا غادي ندوز نخليه يطيب. هانتوما غادي تشوفوه عرفتي كيجي تنفخ، تيجي رائع. في الاول تيخرج دوك الفقاعات بحال ديال كما تنقولوا بغير فاش يتنفخ علينا هكذاك تيكون. غادي نتشت عليه ثاني بديك السبرايت وغادي نقلبو بما يتحمر ليا على الوجه الثاني. المهم انا غادي يبقى الفيديو غتشوفوا الطريقه كيفاش تيجي.
المهم باش نبقى نطول عليكم في الهضره. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو. شفتوا كي تيجي، غنقسم معكم وحده باش تشوفوا. تيجي منفخ من الداخل، تيجي هشيش، تيجي زوين بزاف. تقدري تدهنيه مع عسيله اولا شويه واحد الطريف تاع الزبيده بلديه ولا فرماج لايت، المهم اختياري. انا هزيت لي غير جوج هنايا للفطور وما بقيت عطيتو للدراري وصدق عجبهم احسن من الاخر. والله الا بصراحه الماكله اللي كتكون زعما شويه هكا ناقصه دوك الدهون وسميتو كتكون زوينه وكتكون بنينه، خصنا نعرفوا نعرفوا كيفاش نصاوبوها وصافي. المهم نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالبارطاج واللايكات باش هكا تكبر القناه ديالي وباش هكا تجيو تحفزوني ونزيد نعطيكم وصفات اللي كنستعمل في هذه الايام. المهم حتى الفيديو اخر ان شاء الله، وبسلام عليكم.